ليش طلبتي انه نجي نحكي هنا؟ اقصد شنو الموضوع اللي حابة تحكين بيه؟ رح تظلين واقفة؟ ليش هيجي سويتي؟ أني؟ سويت؟ نيفين ما حركت الأثاث. قصدك رادة شافت بالغلط؟ ولا حتى رادة شافت بالأساس. أمل صدقيني، بس راح أحكي لك، راح تعذريني ليش هيك سويت.